ملاك اسوى ايه يا ترى البر؟ ربنا يخليك ليا يا شادلي. انت ايه اللي كان صايم؟ معرفاش، كنت حاسه اني في كابوس، مع اني كنت سامعه وشايفه كل حاجه، بس لساني ما عاوزش حتى اتحد، حتى بكري كان. بقول لك ايه، ما تسيبنا من السيرة دي عاد. يكون احسن. انا فرحان انك نازله معايا كمان عشان نشتري الفستان اللي يعجبك ونجيب المجلات اللي بتحبيها كمان. وانا كمان فرحانه قوي قوي يا شدولي. شدولي يا بوي، شدولي طالعه منك زي العسل. انت عارفه ان دي اول مره تدلعيني فيها يا طير البر. ولسه يا ما هتدلعك. جاي ليه يا عرايسي؟ أنا بكري يا رحيل، بكري اللي لجأت لكم بعد ما ناسي هرسوني. احكي في حديد جديد. الحديد ده قديم. قول. أنا جاي وفارد كفوف المحبة وطالب رضاك يا شيخة العرب إنك توافقي على جواز الطير البر. جوازة؟ أيوه، بنتي أول ما سمعت بحكاية الجواز قامت فطت من سرير المرض ورجع الطير البر زي زمان. جوازة يا بكري؟ أيوة يا شيخة العرب. خلاص يا بوي، أمر الله نفد. لا ممكن الحمادة والعرايسة يتساهروا ويبقوا زين على حساب دمك يا غالي، دمك اللي ملطخ على كفوف العرايسة لساه حي حي في قلبي يا حبيبي. خلاص يا بكري، بدك دلوك بقت من ضمن الكتايل. كتايل؟ يعني ايه؟ عم تقولي يا ست انتي؟ كلها دقايق وبدك حتموت. طير البر دلوك في حكم الموت من يد ربنا. لا ما ينفعش. انت يا وليه انت مدجوره في مخك؟ انت عارفه انت عاوزه تموتي مين يا وليه؟ مجنونه انت؟ هموت طير البر بيتك وبيت العرايسه كلها. طير البر بيتك، بنتك يا رحيل، بنتك يا مرا يا مجنونة. بنتي انتوا قتلتوها وقتلتوني. بنتي اللي من لحمي قتلتوها. والله العظيم طير البر هي بنتك، بنتك يا مرا يا مجنونة. والله العظيم، والله العظيم بنتي. انا لحقتها قبل ما طباري لقحها في تل العجارة، كان هيرميها في بحر النيل. دفعت له قروش وانقذتها، سبته بس يوديها تل العجارب عشان بشاري يشوفه، لان بشاري كان مراقبه. وبعد ما طباري وقع من فوق التل اخدتها ربطها مكان بنتي اللي ماتت. عملت كدي عشان احمي بنتك من العرايس، وعملت كدي عشانك يا رحيل، وعملت كدي عشان ارد الجميل للشيخ فراج وللحمايده كلهم. والله العظيم، والله العظيم طير البر هي بنتك راضيه. بنتك
عرسنا بعد الصلح طوال. استعجل كده ليه يا شادي؟ كفاية يا طير البرحان، عاوزين نخلصه بدل ما تطلع لنا حاجة تانية تعطل جزيتنا.